تمرين 3 الآن. كان النمط كتقول نعلق بحامل كرة فلزية متجانسة وغير مجوفة كتلتها ام كتساوي لنا. الكتلة ديال الكرة هي ام كتساوي لنا 500 غرام، وشعاعها ار كتساوي لنا 5 سنتيم. بواسطة حبل او ا طوله ال كتساوي لنا، الطول ديالو ال كتساوي لنا 50 سنتيم. وكتلته ام، اذا الكتلة الخيط هذه ام كتساوي لنا 50 غرام. هادو معلومات ديال الكرة وهادو معلومات ديال الخيط. ونظر الشكل الجانبي. اذا في الشكل الجانبي عندنا واحد الكرة معلقة، اذا في الحالة العادية كتكون هنايا معلقة بهذا الخيط هذا. هذا موضع التوازن ديالها بهذه الحركة. قال لك نزيح المجموعة المكونة من الحبل والكرة عن موضع توازنها المستقر بزاوية ثيتا كتساوي 20 درجة. إذا هذه 20 درجة هي ثيتا، نكتبها الرمز. بكم تتغير أثناء هذه الإزاحة طاقة الوضع الثقالية؟ إذا غادي كل جسم هنا ونزيحوه باش يصبح هنا. قالوا لك بكم تتغير طاقة الوضع الثقالية؟ إذا نعاود السؤال. هنا ما طبيعيش من طاقة الوضع الثقالية، خلي بالك التغير ديالها. شفنا في نهاية الدرس العلاقة بين تغير طاقة الوضع الثقالية وواحد الشغل اللي هو الشغل الوزن. كنا توصلنا بأن دلتا او بي بي اش كتساوي لنا؟ ناقص الشغل ديال الوزن بي. إذا هنا حساب أولا، حساب دلتا او بي بي للكرة. إذا الآن غادي نشوف الكرة شحال دلتا او بي بي ديالها. إذا دلتا او بي بي رأينا أن دلتا او بي بي كتساوي ناقص الشغل ديال الوزن بي. والشغل ديال الوزن بي تعلمنا نحسبوه مزيان، تعلمنا الحساب ديالو بطريقة جيدة في الدروس السابقة. إذا دلتا او بي بي نسميها مثلا دلتا او بي بي واحد. إذا دلتا او بي بي واحد كتساوي ناقص ها هي الآن الشغل ديال الوزن بي خلال الانتقال من هذا الموضع لهذا الموضع. إذا هذا نسميه الموضع الأول وهذا الموضع الثاني. إذا شنو الشغل الوزن بي؟ قلنا كيهمني واش طلع الفوق ولا في التحت، وكيهمني الفرق الارتفاع بين الموضع البدئي والموضع النهائي. هذا اللي جوج حوايج اللي كيهموني. إذا هنا الشغل ديال بي إذا الجسم طلع الفوق، إذا هاد البلاصة هادي أعلى من هاد البلاصة، إذا غتكون ناقص ام في جي في اش. إذا غتمشي هاد الناقص مع هاد الناقص غتولي هي ام في جي في اش. إذا الهم ديالي الآن هو نحدد هاد اش. إذا البلاصة اللي كان الجسم هنا أصبح هنا. إذا الفرق في الارتفاع بيناتهم هذه هي اش. إذا الشكل هنا في هاد الأمور كيكون الشكل هو الحل كاين في الشكل. هذه هي اش. مزيان. هاد اش هادي اش كتساوي هاد اش كتساوي هاد المسافة هادي. هاد المسافة هادي كلها شحال؟ هادي راه طول الخيط من هنا لهنا، من هنا لهنا طول الخيط ال، ومن هنا لهنا الشعاع د الكرة. إذا هاد المسافة كلها شحال هي؟ هي ال زائد ار. مزيان، ضبط معايا الأمور. هاد المسافة هادي كلها من هنا حتى لهنا قلنا كاين طول الخيط ونزيدو الشعاع د الكرة. إذا هي ال زائد ار. هادي نحيد منها هاد المسافة من هنا، المسافة دي. ركز مزيان. إذا هنا في الشكل كيخصها تحدد هنا الطول ديال هذا الخيط هذا. هذه المسافة هذه معروفة عندك، هي ال زائد ار، طول الخيط زائد الشعاع ديال الكرة. مزيان. إذا هذا شنو هو؟ هو من هنا حتى لهنا نحيد منه هادشي. إذا هادشي هو مسافة دي، وهاد دي هو الضلع المحاذي لهاد الزاوية. هذا الضلع المحاذي غيكون عنده علاقة باش؟ غيكون عنده علاقة بالكوسينوس د هادي وبالوتر. مزيان. إذا الكوسينوس ديال تيتا، كوسينوس ديال تيتا اش كيساوي؟ كوسينوس ديال تيتا هادي كيساوي لنا هذا الوتر اللي هو دي على كيساوي المحاذي اللي هو دي على الوتر. الوتر هو هذا من هنا حتى لهنا نفس الشيء. إذا هو طول الخيط نزيدو له الشعاع. إذا ال زائد ار. إذا دي كتساوي لنا ال زائد ار كوسينوس تيتا. إذا هذا الشيء نعوضو هنا شنو غتبقى عندي اش؟ إذا هذه هي اش. قلنا هذا الشيء هو المسافة ناقص المسافة د هي هذه. إذا اش شنو غتصبح؟ إذا هي ال زائد ار هذه نقص منها دي اللي هي هذه. إذا ال
زائد ال كوسينوس تيتا. إذا نعمل بال زائد ال عامل ديال اش واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا هذه هي اش. إلا عوضنا هاد اش في التعبير ديال دلتا او بي بي، إذا نعوض اش في تعبير طاقة الوضع التقنية او بي بي واحد، فنجد او بي بي واحد كتساوي لنا ام في جي ال زائد ال عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا. الآن نمر للتطبيق العددي. بالنسبة للتطبيق العددي عندكم او بي بي واحد اش غتساوي لنا الكتلة ديال هادي الكتلة ديال الكرة. إذا هنا خصني نرجعو نحسب الرموز. هادي راه كنحسب الطاقة ديال الكرة. الكرة هنا نرمزو لها بالكتلة الكبيرة، إذا ام كبيرة. هنا ام كبيرة غير باش نحسب الرموز. هنا إذا هنا هاد ام راها ام كبيرة لأن ام صغيرة هنا عطاوها من هاد الخيط. إذا نحسب الرموز ديالها. إذا الكتلة ديال الكرة هي 500 غرام، إذا هي 0.5 كيلوغرام. في الجهة شدة الثقالة عطاوها لنا ما عطاوهاش، إذا ما عطاوهاش كناخدو جميع الحالات ديال التمنية ناخدوها 9.8. 9.8 ال هي 50 سنتيم و ار هي 5، إذا هي 55 سنتيم في 10 ناقص جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا هي 20. إذا تيتا راه عطاوها لنا تيتا تساوي 20 درجة. إذا درتو التطبيق العددي غنلقاو بأن دلتا او بي بي واحد كتساوي لنا 1.62 10 ناقص واحد جوج. وقت التطبيقات العددية حاولوا تحققوا منهم لأن احتمال الخطأ وارد بدرجة كبيرة. ثانيا الآن نعاودو نفس السؤال ولكن نحسبو هنا في هذه الحالة هذه نحسبو طاقة الوضع التقالي، التغير ديال طاقة الوضع التقالية ديال الحبل بحساب دلتا او بي بي جوج للحبل. إذا نفس العلاقة هنا تغير نعلم أن دلتا او بي بي جوج غتساوي لنا ناقص الشغل ديال الوزن بي بريم الحبل. إذا اش كتساوي لنا هنا أيضا الجسم تصادفو، إذا ناقص الشغل الوزن غيكون هو ناقص لأن مركز الثقل ديالو. إذا هذا هو طول الخيط. هذا الخيط هنا إذا الخيط هو اللي عندنا نرسم تبيانة أخرى هنا. غنعاود تبيانة الآن حين هي هادشي هنا، لأن قلت لكم بحال الأمور هادي كيكون الحل في التبيانة. نرسم التبيانة مزيان وكنت كتخدم بعلاقات مثلثية ما كيبقاش مشكل. إذا هنا ركزوا على الحبل. إذا الحبل هو هذا، هو هذا هنا في الأول هنا في الثاني، خص يكون الطول ديالهم هنا متساوي عندكم تما بالمسطرة رسموا داكشي مضبوط. إذا بحال هنا مركز الثقل ديالو إذا في الوسط هنا وهنا. إذا هذا هو الجي ديال الحبل، إذا كان هنا أصبح هنا. إذا هنا الموضع الأول مع الموضع الثاني، إذا الجسم مركز الثقل كان في بلاصة لتحت وطلع بلاصة لفوق، إذا الشغل غيكون سالب. إذا هنا غيكون ناقص الكتلة الحبل هي ام صغيرة في جي في اش 2. إذا اش 2 شو هي؟ هي الارتفاع ما بين البلاصة فين كان مركز الثقل في الأول وفين أصبح. إذا كندير هنا هي هذه اش 2. هنا كيخص تركز شوي مع داك اش 2 خصنا نبحثو عليها اش كتساوي. إذا كنبحثو على شي مسافات اللي معروفة. إذا هنا غالبا يا اما كتشوف الطول ديال الخيط كامل يا اما نص الخيط. هنا ملي كنهضروا على نص الخيط إذا غنشوفو من هنا لهنا هاد المسافة هادي شحال؟ هادي هي ال على جوج. إذا هاد ال على جوج شنو علاقتها باش جوج؟ إذا ال على جوج هاد المسافة كلها إلا حيدت منها هاد الشي هاد المسافة نسميها مثلا دي جوج. إذا هاد المسافة دي جوج زائد اش جوج راه هي اللي كتعطيني نص الطول ديال الخيط ال على جوج. إذا نكتبها عندي هنا. إذا اش على جوج شنو هي؟ هي هادي ناقص هادي. إذا ال على جوج ال على جوج ال كبيرة ال على جوج ناقص دي جوج. و دي جوج كتلاحظوا بأنها في هذا المثلث هذا كتشكل الضلع المحالي ديال كوسينوس تيتا. إذا هو لدينا كوسينوس تيتا كيساوي لنا المحاذي اللي هو دي على جوج. هذا هو المحاذي والوتر هو هذا. إذا من هنا
لهنا راه ال على جوج، إذا هاد من هنا لهنا، إذا هذا الوسط فهو ال على جوج، إذا دي على جوج، دي جوج مقسوم على ال على جوج، إذا دي جوج، هاد دي جوج نطلع هادي لهنا، إذا غتولي هي ال على جوج كوسينوس تيتا، نعوضها هنا، إذا اش جوج شنو غتصبح؟ هي ال على جوج نقصو منها دي جوج، هي هادي ال على جوج كوسينوس تيتا، إذا نعملو إذا اش جوج تساوي لنا ال على جوج عامل، نعمل هنا بال على جوج، تبقى عندي هنا واحد وهنا ناقص كوسينوس تيتا، هنا هي واحد ناقص كوسينوس تيتا، ومنه نعوضو الآن في دلتا أو بي بي، دلتا أو بي بي جوج شنو غتصبح؟ إذا هادي شنو غتصبح؟ ناقص مع ناقص غتمشي تولي زائد، هي ام غتولي ام في الجي، ها هي، فالاش اثنان هي هادي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا، كتساوي لنا ام هي الكتلة ديال الكرة ولا ديال الخيط، هي 50 غرام، داها 50 في 10 أس ناقص 3، باش إذا تقرا ناخذ 9.8، طول الخيط هو 50 سنتيم، إذا 50 في 10 أس ناقص جوج على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا اللي هي 20، إذا هنايا دلتا أو بي بي جوج غتلقاوها كتساوي 7.39 10 أس ناقص 3 جول. إذا السؤال 3 نحسبوا تغير الطاقة الثقلية للمجموعة كلها، إذا هذه المجموعة باش كتكون؟ نكتبوا لنا مجموع حساب 3 حساب دلتا أو بي بي 3 للمجموعة. إذا المجموعة باش كتكون؟ كتكون من الخيط ومن الكرة، نكتب هنا المجموعة تتكون من الكرة والحبل. إذا التغير ديال طاقة الوضع ديال المجموعة يكون هو التغير ديال طاقة الوضع ديال الكرة زائد التغير ديال طاقة الوضع ديال الحبل، والحبل حسبنا له التغير ديالو والكرة حسبنا له التغير ديالها. إذا العملية بسيطة، غادي نجمع فقط نجمعهم غادي نطرح التغير ديال الطاقة الوضع الثقلية ديال المجموعة. إذا شنو غادي يصبح عندي؟ إذا دلتا دلتا أو بي بي 3 يعني ديال المجموعة تكون هي دلتا أو بي بي واحد اللي شفناها ديال الكرة، نزيد لها دلتا أو بي بي جوج ديال الحبل. بالنسبة لعند دلتا أو بي بي واحد هي هادي، نحيدها هادي هنا، وبما أن دلتا أو بي بي واحد كتساوي دلتا أو بي بي جوج كتساوي 7.39 10 ناقص 3 جول، فإن دلتا أو بي بي 3 كتساوي لنا 1.62 10 ناقص 1 زائد 7.39 10 ناقص 3، إذا كتساوي لنا 1.69 10 ناقص 1 جول. هذا هو تغير طاقة الوضع الثقلية ديال المجموعة كلها.